السلام عليكم طلاب محاضرة الأنتنة ثيوري. معكم دكتور ياسر زاهدي. في هذه المحاضرة إن شاء الله راح نركز على البارت 7 واللي هو عن التكملة على الراديشن باترن. احنا أخذنا الراديشن باترن بالسنجل واير بالتو وايرز، واليوم راح ناخذ على الجزء الخاص اللي يعتبر من ضمن التو وايرز لكن يركزون عليه كسورس الراديشن اللي هو الدايبول. So 3 dipole. Let us start by looking at the following figure. خلينا نشوف هذا الفيجر، هذا الشكل. طبعا احنا أخذنا بالمحاضرة السابقة أنه لما عندنا تكون الموجة أو الشحنات تأتي على طريقة يعني sinusoidal way، طريقة مثل الساين ويف، يعني تجي موجب سالب تتعاكس القطبية مال الشحنات. لذلك هنا عندنا في حالة إذا هنا موجب بسالب راح تكون عندنا بهالصورة الراديشن. لما قلنا إنه تصير عملية detachment راح تطلع تخرج الشحنات على شكل electromagnetic waves لما يكون هناك termination باللاين، انتهاء باللاين. وطبعا وضمن أيضا لما يكون خاصة عندنا فد مسافة. الآن راح نشوف تالي طريقة توزيع الكرنت ما بين الترانسميشن لاين. هذا الترانسميشن لاين جاي وتالي صارت عملية مسافة بيناتهم انفتحا بهالصورة. So this figure displays the lines of force created between the arms of a small center for dipole at time the charge has reached its maximum value. طبعا هنا يمثل مثل ما جاي نشوف انه between the arms lines of force، مثل ما تكلمنا انه هذه تمثل الفورس بين شحنتين line of force. طبعا هذا اللي يسموه الارمز الخاصة بالدايبول. طبعا نلاحظ أنه the charge has reached its maximum value لأن ناخذ الطريقة يعني هي sinusoidal way، ونعرف أن الساين ويف بتكون طريقتها أنه تبدأ وتنتهي بدورة كاملة وتوصل عندما تبدأ من الصفر توصل إلى المنتصف الدورة تكون أيضا بالصفر القيمة، وهنا بترجع تكمل فتكون بأعلى قيمة عندما تكون في حالة ربع الموجة. الساين ويف الربع الأولي من الموجة تكون أعلى شيء. رسموا ويا روحكم الساين ويف راح تشوفون إنه أول ما تطلع بالربع الأولي تكون الساين ويف أعلى شيء، فهذا هو المعنى هنا. يعني تكون التشارج لما راح يجي الجزء الأول راح تكون هنا أعلى قيمة، وراها راح تبدي الساين ويف ورا ما يخلص الربع الأول توصل أعلى قيمة راح تبدي تنزل. The lines, high force lines, have traveled outwardly a radial distance lambda over 4. راح تسافر أو تنتشر بلامدا over 4 المسافة مالت الانتشار. نعرف لامدا هو C over F، والC تساوي 3 multiplied by 10 power 8 meters per second اللي هي سرعة اللايت أو سرعة عموما تعتبر سرعة electromagnetic waves بالفري سبيس على ال F هو الفريكونسي الخاص بالسيستم مالتنا. فطبعا الفريكونسي يأثر حسب التردد اللي نريد نستعمله بهذا النظام الخاص بالاتصالات. During the next quarter of the period، okay، إذا الساين ويف هنا عندنا صارت الجزء الآخر من الربع الآخر. مثل ما تلاحظون إذا نرسم ساين ويف، أنا أريدكم أنتم تحاولون بيها حتى تعلموها. رسموا ساين ويف راح تطلع الساين ويف من الصفر توصل بالباي أوفر 2 أعلى قيمة، وراها راح شنو نبدي الربع الثاني من عندها، يعني قبل لا نوصل للنص تبدي تنزل القيمة مال ماكسيموم، القيمة العليا تبدي تنزل. So during the next quarter of the period the original 3 lines travel an additional lambda over 4. راح أيضا يصير عندنا كل ما في الأمر أنه راح تبدي تنزل الموجات. إحنا ما نريد ندخل بالعمق بهذا الشيء، أريدكم تفهمون الأساس مال طريقة الإرسال بهالصورة المبسطة. total راح تصير أيضا عندنا عملية أيضا line of forces مثل ما كان عندنا هنا، لكن تكون هنا مثل سابقا قلنا أن تكون موجب سالب، هنا بتجي السالب موجب لأن جاي تتغير، فتصير عندنا عملية بالعكس line of forces.
يصير هنا الموجب وهنا السالب، فتروح من الموجب للسالب. تمام. فراح تصير هنا عند اللامدا أوفر 4 تحركت بعد، صار البعد النهائي لامدا أوفر 2 لللاينز، وهذا أيضا بناديه هنا lambda over 4. تمام. That's why during the next quarter of the period the original 3 lines travel an additional lambda over 4, a total of lambda over 2 from the initial point. And the charge density on the conductors begins to diminish. لما راح تصير توصل بهالمسافة اللامدا over 2 التشارج راح توصل نقطة التعادل. حتى ليش؟ راح تصير بعدها عملية detachment، تنفصل التشارجز. صار الجزء الأول اللي هنا بدأ، وجد الجزء الثاني اللي منا لي هنا، وهسه راح نشوف الجزء الثالث تالي. This can be thought of as being accomplished by introducing opposite charges which at the end of the first half of the period have neutralized the charges on the conductors. هذا ممكن اعتباره يتم إنجازه accomplished by introducing opposite charges، عن طريق تقديم الcharges اللي تكون مثل ما قلنا كانت موجب سالب موجب سالب، صارت هنا وسالب موجب، فصارت اجت opposite charges معاكسة. لذلك at the end of the first half of the period وراها من راح نخلص مثل ما قلنا عندنا الربع الأول من الساين ويف. طبعا هاي من ياخذوا الساين ويف يعني كتقريبي، الربع الأول من الساين ويف خلصنا، الربع الثاني خلصنا، وصلنا وين؟ إلى نص الساين ويف، والساين ويف بنصها شقد تصير neutralized، تصير على الزيرو قيمتها، فراح تصير neutralizes the charges on the conductors، راح تصير القيمة neutralize على الكوندكترز على الموصل. فراح تصير the line of force created by the opposite charges أيضا ذني أيضا 3 and travel distance lambda over 4 during the second quarter of the first half. أوكي، راح يصير عندنا بهالصورة. خلينا نوضح توضيح بسيط. عندنا هذا هاي الساين مثلا، توضيح هذا الساين لو تلاحظوا هنا بهالقيمة شنو راح تصير؟ أعلى قيمة هاي، وتالي وراها راح تبدي تنزل القيمة مالت الماكسيموم. فنلاحظ هنا بالفيرست كوارتر، نعتبر بالفيرست كوارتر طلع هذا الجزء، وبالسكند كوارتر طلع هذا الجزء، لذلك وصلنا هنا وصلنا لمكتوب first half of the period. من راح نوصل للfirst half راح تصير عندنا هنا 0 وتصير neutralized بهالصورة، نصورها كمثل ما جاي يصير بالساين ويف. Then the lines of force are forced. بعدها اللاين الخاصة بالفورس، هاي الخطوط مال القوة forced to detach themselves. من راح تصير neutralized نوصل نقطة تعادل، لازم بعد شنو تصير؟ تنخدع خلينا نقول عن هذا الشيء، عن الدايبول، عن الموصل. detach themselves from the conductors and to unite together to form closed loops. يعني لو تلاحظون احنا ايضا ذكرنا سابقا انه شنو راح تصير عندنا اذا نرجع بالمحاضرة السابقة، راح تتوصل، تصير عملية imaginary حتى خلينا نقاط اللاينز، تصير عملية توصيل ما بين هذا الجزء والجزء اللي اجى ورا من اللاين اوف فورسز من القوة، راح تتوصل وراح تصير عملية detachment، تطلع من الكوندكتر الموصل وتصير عبارة عن free space electromagnetic wave. In the remaining second half of the period طبعا ندري مثل ما قلنا الساين هذا الجزء النص الأول وراسه شنو راح نجي النص الثاني السالب. That's why it's the remaining second half of the period، الجزء الآخر. The same procedure نفس الحالة راح تصير عندنا but in the opposite direction. فشنو راح يصير هنا؟ يصير نفس الشيء لكن وين؟ بالاتجاه المعاكس، اتجاه المعاكس. يصير بدل ما بهالصورة يصير عندنا بالعكس، راح نلاحظ انه اتجاه الاسهم يصير بالعكس. ليش؟ لان راح يتغير كله، هنا جاي يجي بهالصورة جاي يدور، راح يصير لا بهالصورة من هنا الى فوق بالعكس. ليش؟ لان صارت opposite direction.
After that, the process is repeated and continues indefinitely, and electric field patterns are formed. راح تصير عندنا تستمر هاي العملية، هذا الجزء تصير انعكاس قطبية، هذا الجزء هنا بالجزء الأسهم تكون بالعكس معاكسة، وهكذا تستمر. راح نلاحظ بالأخير إنه كيف يكون الشكل النهائي للراديشن اللي راح يطلع من الدايبول. Current distribution on a thin wire antenna. How the current is distributed on a linear dipole antenna. كيف عملية إنه الكرنت توزيع التيار. احنا نريد نفهم شلون رجع يصير هاي العملية جاي نتحدث عنها، بحيث يصير التيار وراها والتشارجز راح تصير عملية detachment وتبدي تنتشر. خلينا نلاحظ هذا الفكر. هنا عندنا ترانسميشن لاين، طبعا هاي المسافة اللي يعني السمك مالت الترانسميشن لاين هو هنا نعتبره thin wire، يعني رفيع، واير رفيع. هنا عندنا المسافة ما بين التو وايرز تاي نجي عليها، وهنا نلاحظ انه عملية انتقال الشحنات اللي جاي يصير. Charges movements creates a traveling wave current along each of the two wires. نعرف انه من راح يصير عندنا movement بالcharges راح يصير عندنا traveling current. طبعا ما دام عندنا طريقة الساين ويف او مثل AC راح تكون الcharges معناتها متغيرة، مو uniform charges، مو ثابتة، وبذلك راح يكون current time varying current اللي راح ينتقل. Once the current arrives at the end of each wire، عندما الكرنت هنا يوصل إلى نهاية كل واير، it reflects، راح يصير طبعا عملية reflection، هنا وصل وهكذا، خلنا نعتبر الصورة. it reflects with the same magnitude and 180 phase reversal، راح ينعكس طبعا نعتبره same magnitude، راح نعتبر إنه ماكو لوس هنا كطريقة نظرية، راح يرجع أو ينعكس بنفس القيمة، ويصير عندنا phase reversal اللي هو 180 degrees، صار عندنا 180 درجة phase reversal صار عندنا. تمام، هذا الكرنت undergoes راح يصير ب 180 phase reversal، انعكس بنفس القيمة. Thus a pure standing wave of a sinusoidal form results، راح تصير عندنا ذكرناها احنا سابقا ما يسمى بالستاندينج wave. ليش standing wave؟ لأن هنا راح يوصل انتهينا اللاين راح يرجع، فتصير عبارة عن موجة ذاهبة وموجة مرتدة منعكسة، فيصير مثل موجة باقية هنا، جزء جاي يروح وجزء جاي ينعكس، فأكو موجة standing واقفة باللاين. Radiation occurs in each wire due to the time varying current in addition to wire termination. راح يصير عندنا الراديشن أو الإشعاع راح يصير بكل واير، مثل ما نعرف إنه عندنا شحنات جاي تتحرك و time varying current، فراح يصير عندنا radiation لأن time varying current. وطبعا وأيضا إحنا قلنا إذا time varying current حتى لو كان الواير straight مستقيم، إذا نتذكر أخذنا سابقا بأنواع طريقة الراديشن بالواير single wire، حتى لو يكون straight إذا time varying current راح يصير عملية radiation. فهنا عندنا time varying current وأيضا عندنا wire termination، وأيضا نعرف أنه إذا الكرنت حتى لو ثابت إذا wire termination راح يصير عندنا radiation. فهنا عندنا الحالتين، إذا لأنه straight بس مع ذلك عندنا time varying current راح يصير radiation، ولأنه هنا عندنا terminated منتهي فيصير عندنا radiation. بس عندنا هنا أكو نقطة، خلينا نشوف ال spacing between the two wires. هذا ال spacing الموجود عندنا هنا ال S اللي جاي نأشر عليه. هاي ال spacing is very small S much less than lambda. راح نحسب نعرف اللامدا اعتمادا على الفريكونسي مالت السيستم مالتنا، فهي أقل بكثير من اللامدا. In this case the radiated field of one wire cancels the other. لأنه المسافة بيناتهم قليلة راح يصير منا راديشن متعاكسات، هذا الراديشن هذا القطبية مالته معاكسة راح يلغي الراديشن مالت الواير الآخر،
صار عندنا بالنهاية non-radiating transmission line. خلينا نشوف عندنا هاي الزت. الآن راح نتكلم على هاي النقطة. عندنا هاي المسافة، راح نكبر المسافة ما بين هذين اللاينز ونشوف شلون راح يصير راديشن مثل ما تكلمنا سابقا عن هذا الشيء. الآن لأن المسافة قليلة أثرت على طريقة الراديشن مالتنا وما صار عندنا راديشن، لأن الراديشن from one wire cancel the radiation of the other wire. As the transmission line section between Z0 bigger or equal 0 and less than or equal lambda over 2، هذا الآن أشرنا عليه. هذا الجزء النهائي المقطع من ال transmission line begins to flare، يبدي يكبر المسافة هاي نوسعها. هذا الجزء بدينا نوسع هذا الجزء. The fields radiated by one wire are not cancelled by the other. راح يصير عندنا الفيلد اللي راح يكون radiated من هذا الواير ما راح يأثر على هذا الثاني لأن بيناتهم مسافة. In this case there is a radiation in the transmission line. في هذا transmission line راح يصير عندنا بيه radiation، راح يطلع radiation وما راح الراديشن من واير يكنسل الراديشن من الواير الثاني، لا، لأنه صار عندنا عملية توسع بالمسافة ما بين ال two wires. خلينا نشوف the geometry of the widely used dipole antenna اللي يستخدم بكثرة اللي هو والأساسي اللي هو يسمى بالدايبول antenna. نلاحظ الدايبول antenna إنه كيف الارمز طريقة التوسع بين اللاينز المسافة بحيث الطريقة صارت مستقيمة إلى تقريبا يعني انفتحا 90 درجة، هذا وهذا إن كانوا straight صاروا بهالصورة. هذا طبعا لامدا over 2، هذا نفس السكشن اللي قلنا من الصفر إلى الزيرو. هذا السكشن between 0 to z، يعني الزت العفو between 0 to l over 2. هذا السكشن اللي هو طوله l over 2، فهذا l over 2 وهذا l over 2 اثنيناتهم l. نلاحظ طبعا أكيد عندنا راديشن لأن مثل ما قلنا إذا الترانسميشن لاين بهالصورة ما راح يكنسل كل واير الثاني ويصير عندنا راديشن. خلينا نلاحظ هنا عندنا current distribution of dipole antennas with different lengths. الآن نفس الحالة احنا جاي نتكلم عنها، لكن خلينا نشوف كيف يأثر الطول هذا ال L ذن اثنيناتهن الطول مالتهن كيف يأثر على طريقة الراديشن. احنا افتهمنا انه راح يصير راديشن منا ومنا ما راح يكنسل الأول الثاني، لكن خلينا نشوف كيفية تأثير الطول. نشوف هذا ال A الفيجر A، هنا يصير عندنا ما يسمى triangular current distribution، وهذا يكون في حالة ال L الطول هذين اثنيناتهن ال L طولهن much less than lambda، يكون هواي أقل من اللامدا اللي هي C over F. تكون طريقة الراديشن تقريبا مثل مثلث. الآن نرجع للبي والسي. خلينا نروح على الدي أول شي. بالدي لاحظوا إنه ال L أكبر من اللامدا، ركز هي أصغر من 3 لامدا over 2، بس أهم نقطة إنه الأكبر من اللامدا ال L. هاي ال L أكبر من اللامدا طولها. Now بهالحالة current does not have the same phase in all the dipole parts. لاحظوا هنا طلاب راح يصير عندنا الفيز جاي يصير انعكاس بالفيز، ما جاي يصير الموجة مستمرة متوافقة، صارت عندنا هنا وصار عندنا تغيير بالفيز 180 درجة. هذا راح يأثر على الراديشن ما راح يكون متوافق ويكون يأثر على القوة مالت الراديشن مالتنا. So significant cancelling effects، تصير عملية cancellation effect will be available in the radiation pattern formation. من راح يتشكل الراديشن pattern ناخذ عليه تالي أيضا يعني فد معلومات، لكن بصورة هو الشكل الخاص بالراديشن. احنا من جاي نقول عندنا راديشن الشكل اللي يصير عندنا بالراديشن، وشرحنا سابقا أن نقول ممكن يكون كل الاتجاهات، ممكن يكون موجه باتجاه واحد. فهنا عندنا هذا الجزء لأنه صار عندنا phase reversal جاي يصير عملية cancellation، جزء يشيل من جزء، وهذا يأثر على الراديشن النهائي مالت الدايبول. رغم هو نفسه، لاحظوا طلاب نفس دايبول أنتنا، كل ما في الأمر إنه الطول جاي يختلف، هذا الطول أصغر من لامدا بكثير وهذا الطول أكبر من لامدا.
لاحظوا هنا لللامدا للطول أكبر من لامدا أوفر 2 بس أصغر من لامدا، جاي تلاحظون هنا أفضل الراديشن متوافقات تقريبا، أكو شوي عملية شوي تغير هنا. لكن لو تلاحظون بال L equals lambda over 2 توافق تام نلاحظ هنا كامل، توافق كامل موجود ما بين ال two sections مالت الواير الموجودات. لذلك دائما الدايبول انتنا واحنا نذكر انه يكون الطول مال الدايبول انتنا لامدا اوفر 2، لانه بلامدا اوفر 2 يكون افضل طريقة راديشن بي، متوافق بطريقة بحيث يكون الراديشن at its best time like its best value or best time or best situation بالحالة الأفضل يكون لما ال L equals lambda over 2. واضح؟ خلينا نلاحظ هاي الراديشن، نريد ناخذ نظرة انه هي نهائيا شلون راح يصير عملية الراديشن من الدايبول انتنا. half wave dipole antenna radiation، لاحظوا هنا هذا اللي تكلمنا عليه، هنا عندنا كون القطبية من قلنا تتغير، هنا الجزء هاي الجزء الأول راح تصير عملية من الموجب للسالب، لكن عندنا أيضا من الجهة الثانية عندنا موجب للسالب، هاي من جهتين راح يصير الإرسال. لاحظوا هنا طلع هذا أول جزء، وتالي لأن قلنا تصير عملية ساين ويف، احنا بس هذا الفهم نريد الفقه حتى تشوفون طريقة الراديشن عمليا شلون راح تصير. تالي انه من راح تصير تتغير او يتعادل اول شيء هاي النيوترال راح تصير ديتاتشمنت، هاي من قلنا راح تطلع الويف، شوفون فصلت وراها انه راح تتغير عملية القطبية. قام انا شنو صارت؟ لاحظوا اللاينز صارت بالعكس، من الموجب هنا الموجب وصار للسالب، فتلاحظون دائما تصير عملية الارسال جزء، لاحظوا اللاينز من هالجهة وتالي جزء معاكس وهكذا. هاي طريقة الارسال اللي تكون بالدايبول انتنا، اللي يكون عادة عندما يسمى الراديشن باترن مالته اومني دايركشن، تقريبا باتجاهات بكل الاتجاهات، لكن مو بصورة مثالية بكل الاتجاهات، لكن بأغلب الاتجاهات نقدر نقول. إن شاء الله نكمل على المحاضرة القادمة.